أستاذي يا ولد بلادي. أنا أستاذي يا ولد بلادي، علمتني لغاتي وتاريخ بلادي، علمتني لغاتي وتاريخ بلادي، علمتني لغاتي وتاريخ بلادي، علمتني لغاتي وتاريخ بلادي. شكرا أنتم يا أستاذي، شكرا أنتم يا ولد بلادي. شكرا يا ولادي على عبارات هذه مدة شحال ما سمعتش هيهات. شكرا يا ولادي على عبارات هذه مدة شحال ما سمعتش هيهات. وفقني يا الله ونوفي بعهدي، وفقني يا الله ونوفي بعهدي. شكرا وألف شكر يا ولادي، شكرا وألف شكر يا ولادي، شكرا وألف شكر يا ولاد بلادي، شكرا وألف شكر يا ولاد بلادي. علمتني الأصول، تربية دينية، كلام الله والرسول واللغة الحياة. علمتني الأصول، تربية دينية، كلام الله والرسول واللغة الحياة. علمت بفكري وبيديا، أنت المدرسة الأساسية. علمت بفكري وبيديا، أنت المدرسة الأساسية. شكرا وألف شكر يا أستاذي، شكرا وألف شكر يا وليد بلادي. نتمنى إن شاء الله نشوفك طيار، وفقنا يا الله، وفقنا يا الله، ضابط في جيشنا قايد مغوار، وفقنا يا الله، وفقنا يا الله، ولا رباني عميد البحار، وفقنا يا الله، وفقنا يا الله، ولا مهندس في المعمار، وفقنا يا الله، وفقنا يا الله، ولا إمام من العلماء الكبار، وفقنا يا الله، وفقنا يا الله، ولا طبيب تعالج الأضرار. وفقنا يا الله، وفقنا يا الله. وفقنا يا الله، وفقنا يا الله. علمتني العلم والتكنولوجيا. صادق، كيشوفوا الصور هذه كيشوفوا هذا الكليب، وشنو هي الحاجة اللي عاودت لك مباشرة في بالك؟ سمعت وقال توحشتهم. والله غير توحشت الاطفال هادو، بذلوا مجهود كبير. وانت تغيب في المدرسة الأساسية، أنا نشأت شكرا على الاغنية، شكرا لك. المدرسة الأساسية. شكرا وألف شكر يا أستاذي، شكرا وألف شكر يا وليد بلادي. La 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 la. نتخصص، وعندي أمنية نكون مهندس بالعلوم الزراعية. بالعلم نتخصص، وعندي أمنية نكون مهندس بالعلوم الزراعية. ولا إطار نبني ونأسس، خريج مدرسة أساسية. ولا إطار نبني ونأسس، خريج مدرسة أساسية. شكرا وألف شكر يا أستاذي، شكرا وألف شكر يا وليد بلادي. تعبوا بزاف الاطفال هادو. تقدر تتكلم. تفضل. تفضل تفضل. الاطفال هادو تعرفوا انتم تعب كبير، تشوف اطفال هكذاك وصبروا، ودوك راهم الحمد لله راهم مزوجين بولادهم. نتمنى لهم ان شاء الله يكونوا كاع بخير وعلى خير، ان شاء الله يكونوا ولادهم ثاني، راهم بولادهم دوك هم زوجوا، راهم كاع نتمنى ان شاء الله يكونوا ناجحين. بذلوا مجهود كبير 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 بلا يعني بدون مقابل. الشيء اللي شديت من عندهم هما تعبوا بزاف، تعبوا اطفال. عاود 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 عاود. ونحيي ثاني محمد والبصير، خالد والبصير، خالدي كان مخرج الحصة هذه. نحيي كل ما هو قدم لي حاجة من قريبه ومن بعيد، ماهوش حاجة سهلة باش عملنا كليب هذا بكل صراحة، ماهيش حاجة سهلة. اذا تفكرتهم parce que كانت البراءة والاغنية هذه نجحت، انما كانت البراءة نجحت البراءة على هؤلاء الاطفال. اذا الفضل تقريبا 80% يرجع لهم. وشنو هي الحاجة اللي راهو حابها الصادق تعاود تولي من هذا الزمان من هذا الوقت، يعني كي عاود شفت الصور؟ نعاود يولي الاحترام للمدرسة الجزائرية، المنظومة التربوية ككل. نتمنى ان شاء الله تحسين الظروف الاجتماعية للمعلم، الاستاذ اللي يعني يعاني اكتظاظ.